اسمح لي خويا، ما لازمش غدك الحاله، عندك واحد العرق قارص يحرق في العينين صاحبي. شميتك من بعد قلت كش ما واحد ما تخلاوه هنايا يا صاحبي. ما راك تشوف روحك باللي راك تمشي وحدك في التروطوار، قربت كامل الناس. صح ما تقلقش، عندي ليك واحد البارفان صاحبي 20000 original، ديروا شوية هكذا الناس كامل تولي ليك صاحبي. يرحم بابك، واش ندير بالناس خويا؟ انا والعرق تاعي انا bien، عايشين la belle vie. معليش يا سيدي، اديها cadeau لخوك. ما عنديش خويا. اما نديها لاختك. اختي ما جبتليش اختي. اديها ليماك مسكينه تفرح الوالدة مليح. على فكرتني خويا، على ما عنديش يما. يا سمح لي خويا، والله غير باش قصدي تجرحك ولا. بصح واش رايك بها لباباك؟ كيف كيف، ما عنديش بابا. ايوا تسمى انت على جال 20000 قتلت كاع داركم. هو هذا صعيب باش نقنعه، وقيل نقلبها له غربة يشري بدرع. يا صاحبي.